وصلت لواحد البلاصة اللي تحرقت فيها، الخدمة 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 الخدمه، 15 jours، من بعد hop اوف عييت. فاش غادي نفوج ما كاينش، hop يوتيوب. حتى لهنا ما كنتش حيدت يوتيوب، وليت كنرجع لليوتيوب وكنضيع فيه واحد الوقت اللي لا يمكن. هو بصح يوتيوب يعني كتقدر اننا نكونتروليوه احسن من انستغرام، هذه حاجة يعني اللي باينة وواضحة ومتفقين عليها، ولكن ماشي هي الطريقة المثلى للتفواج tout simplement، حيت كيكونوا فيها افكار اللي انت ما عندك بهم غرض. ملي كتبغي انك ترتاح، كتبغي تخرج من هذيك الخدمة وهذاك الشيء اللي عندك، يعني كتبقى تتفرج في des sujets اللي ما عندهمش علاقة بالخدمة ديالك، وهذا الشيء في حد ذاته راه مشكل. علاش؟ كيخليك انك تاخذ des idées اللي ما انت محتاجهمش، تاخذ افكار اللي انت ما محتاجهمش. داكشي علاش يوتيوب في هذه المرحلة هذه قررت انني نحبسه، حيت voilà هو اللي بقى العائق الوحيد. وباش تكون حتى واحد التجربة اللي تكون مكموله، خصنا يعني نحيدوا les réseaux sociaux بصفة عامه، اي حاجة فيها الدوبامين. داكشي علاش قررت انني نحبس هاد يوتيوب، قررت انني نحبسو هذه المرة يعني بطريقة اللي هي جديه. في الاول كانوا غير الفيديوهات القصار، دابا حتى يوتيوب وليت يعني قررت انني حتى هو limiter. الا ما حبستوش غير نحاول انني limiter. ولكن لاحظتوا يعني حتى لدابا مازال كندابز مع راسي، عندي واحد الحاجة محمد راه هنا وكنبغي انني نهزو بالسيف ونحيد له دوك الحوايج اللي انا ما باغيهمش، نحط محمد هنا. هذه استراتيجية واش ناجحة واش ماشي ناجحه، غادي نشوفوها مع الوقت. ومن بين الايجابيات في هذه المرحلة هذه، بصح كان فيها ال burn-out، ولكن كان فيها واحد الدخول في الابداع، افكار اللي كيكونوا ابداعيه، حيت كنت دوزت 15 jours soit راني خدام على خدمتي ولا راني مع العائلة ولا راني مع ال sport، ولكن في الوقت ديال الفراغ كنت كنجلس مع راسي، soit كنجلس نتامل، soit كنخرج ندور، soit يعني كنكون داير واحد الحاجة اللي كتخليني انني ندخل في واحد المرحلة ديال الابداع، واحد المرحلة اللي كيطيحوا فيها الافكار بواحد الطريقة اللي راه ما يمكنش. هذا هو l'avantage اللي كان عندي صراحه، ولو انه بقاو كيجوني افكار ديال contenu، افكار مشاريع اللي بصح انني خصني نخدم عليهم، افكار في التطوير ديال الذات ديالي، وليت كنشوف النقوص اللي عندي وكنحاول انني نزيد بهم للقدام. هاد la concentration على راسي اللي في الاول ما كنتش نقلب عليها صراحه، ولكن وصلت لها. علاش؟ حيت المشتتات ما بقاوش، et en plus ولات عندي la motivation انني ندير بزاف ديال الحوايج.